نرحب الضيف الكريم سماحة الشيخ الدكتور عكرمة سعيد الصبري حفظه الله ويرعاه، إمام وخطيب بمسجد الأقصى حررها الله من كيد الأعداء وبراثن اليهود. نرحب شيخنا الحبيب في رحاب قنوات بيغام الفضائية ونقول أهلا وسهلا ومرحبا. مرحبا بك، بارك الله فيك، وشكرا على ضيافتكم. شكرا لباكستان، شكرا لشعب باكستان، شكرا لرئيس وحكومة باكستان على مواقفهم، وشكرا لجمعية أهل الحديث الذين وجهوا لي الدعوة لزيارة باكستان. بارك الله فيكم وشكر الله سعيكم ويسبر جهودكم. ما اسمكم الكريم؟ نعم. والمؤهلات العلمية التي لديكم؟ نعم. أخوكم في الله عكرمة بن سعيد عبد الله صبري من عائلة صبري، العائلة المعلومة والمعروفة بالعلم والعلماء والخطباء بحمد الله. كانت دراستي في فلسطين في المرحلة الثانوية الابتدائية للثانوية في فلسطين. أما في الجامعة فقد حصلت على البكالوريوس في الشريعة الإسلامية من جامعة بغداد في العراق، كلية أبي حنيفة النعمان ما شاء الله رحمه الله. وحصلت على الماجستير بالفقه والتشريع من جامعة النجاح في مدينة نابلس بفلسطين. أما الدكتوراه فقد حصلت عليها في جامعة الأزهر الشريف بمصر. وكان موضوع الرسالة الوقف الإسلامي بين النظرية والتطبيق، وطبعت هذه الرسالة مرتين في عمان الأردن في مطبعة النفائس، ونفدت الطبعتان.